Salam alaikum. Alors, cette fois, je vais vous faire la suite de la première vidéo. La première vidéo, donne le plus, donne le plus en blanc, ou donne les couleurs correspondantes à les centres. Bleu mal bleu, orange orange, vert vert, rouge rouge. Alors, اليوم, on va commencer par faire les coins. وانا ce que je fais d'habitude c'est كي نجيب الكوان نجيب معاه لاغيت تاعو c'est-à-dire نخدم هذه الزوج en même temps هذه وهذه. pour ça كاين 3 cas. انا la première des choses واش ندير c'est que نشوف في لا فاس هذه تاع لي بلون اسكو كاين دي كوان فيهم البيض كيما هاك. هنا باغ اكزومبل عندي زوج كاين زوج ما كانش، ولا كان كاع لي كوان راهم لتحت يسوفي تطلعوا واحد لهنا باغ اكزومبل دو سيت مانيير هكذا زعما هذا. بون شوف بون ندير لكم هكذا، نهبط هذا نديرو هكذا ونطلع. كي نطلع لي كوان دو سيت مانيير راني طلعته الفوق. دونك لا بروميير دي شوز سي كنشوف اسكو باش نحكم ان دي كوان اللي مخدو اللي يكون لو بلون راهو تسمى لو كوان راهو الفوق ميم سي ماشي مسقم بصح راهو الفوق. Par exemple, هنا je vais commencer par نبدل. Je vais commencer par orange bleu. واش ندير نقلب على الحجرة اللي تمشي معاه c'est-à-dire orange bleu. اوتوماتيكمون تكون هنا ولا هنا ولا هنا. دونك orange bleu وراكي. لا فوالا هذيك. دونك ce que je fais c'est que نجيبها الاخر تاعها قدام اللي راهي الحجره كي لوي كوريسبون. دونك واش ندير سي بون الكوتي هذا عندي بلون نشوف لي دو فاساد هادو لي دو كوتي ياك لي دو كوتي. دونك نلقى هنا nous avons le premier cas c'est-à-dire que هاد لا فاس couleur orange وهاد لا فاس c'est la couleur bleue ماشي كيف. Dans ce cas, c'est le cas le plus simple, le plus facile. Il suffit تهبطوا هذه هكذا شوف وتشوفوا لتحت vous allez remarquer بلي كان عندكم البيضة وهذو sont ensemble وهذا sont ensemble مخدومة. alors نوخروا هذه نعاود on l'écarte هذه نحوها باش نعاودو نطلعوا هذه بلاصتها. فوالا دونك هايليك orange bleu. maintenant واش نديرو ندوها وين كاين orange bleu هايليك c'est-à-dire ندوها لهنا. لو بوت سي كو نطلعهم في زوج هكذا. دونك واش ندير سي سامبل نخرجها باش نهبط لها الكوان تاعها نعاود نرجعها ونطلعها. فوالا راني طلعت لي دو كوتي en même temps le coin plus l'arête تاعها avec les couleurs تاعها. donc maintenant je vais m'attaquer لهذا comment on appelle ça le coin rouge vert. c'est vrai que ماهوش هنا كاين بلو وروج نورمالمون غادي يجي لهنا مي سي با غاف نقدروا نخدمو هنايا بعد اون فوا خدمناه نقدروا ندوه لبلاصتو. دونك نقلب على روج فير. فوالا هايديك روج فير نجيبها لهنا تري بيان. دونك نقدروا نرماركيو بلي كي نحطوا لا فاصاد هذه مع لا فاصاد هذه سي لا ميم كولور. مقبيله كانوا لي كولور ماشي كيف كي تكون لا ميم كولور وكنديروا كيما قبل نهبطوا برك هكذا ما تجي مقلوبه ولا قال on va mettre هذيك الروج فيغ في هذه الجهه ونهبط ما تجيش. alors pour ça لازم كاين une méthode simple نديروها je vais l'exécuter. c'est-à-dire واش نديرو نحكمو لا فاس بلونش هذيك نحطوها اون فاس علينا ومن بعد الحجره هذه فيغ روج اللي تجي مع هذه نديروها من اللور c'est-à-dire كو نخلوها لتحت هكذا وندوروها من اللور لا بوزيسيون تاعها تولي هنايا هكذا.
ابخي نديرو هاد لا ميثود ساهله، ستادير نهبط هادي لو كوا هذيك كومون ابل سا الحاجه اللي در لاغيت هذيك اللي درناها لهنا، نجيبوها لهنا لهاد لافاس باش نعاودو نطلعوها تخي بيان. هاي ليك فيغ روج روج فيغ، ومن بعد نجيبو لها الكوا هذاك تاعها اللي حاوزناه من قبل. هاوليك هذا نجيبوها دو سيت مانيير هكذا طك. كاس كون ريمارك بليك هاي تخدمت فيغ روج و بلون، وشنو راهي صادا لتحت، حنا لو بوت نطلعوها لهنا. دون سو كا حنا واش نديرو، نهبطوها قبل هذه لافاس هكذا ياك، ولي نقدر نوخر عليه ما يعيش نجيبها لهنا باش تتبعوها، تبعوا وين راهي. هايليك وخرناها وعلاه باش نعاودو نرجعو البليس تاني بقى توجور ماشي مخدوم. دونك هاي في بلاصتها راهي entre le rouge et le vert. dans ce cas هي نورمالمون تطلع هكذا ياك، مي بور ايفيتي هذه تتخسر بيان سور واش ندير، نبعثها من هاد الكوتي، نجيب لها الكوان تاعها نهبط طولها ونعاود نرجعها فوالا. دونك هاي مخدومه هنا، تو سكو جي افير سي نعاود نطلعها. كي نطلعها هايليك لو روج هنا، لو فير مخدومه و لو بلون مخدومه. maintenant عندنا ان autre cas وين هاوليك on va prendre ça, on va نخدمو بهذه vert orange هاي في بلاصتها. عندنا ان autre cas وين par exemple le blanc يطيح لهنا الفوق. سي سكو جو في فير دوكا نوجدها نديرها هكذا، نطلعها نجيبها هنا ونطلعها. عندنا لو كا هذا يقدر يطيح لكم باغ كي تخدم لو بليس يطيح لك حجره هكذا مخدومه هكذا، ميم ماشي هنايا، ميم ماشي في بلاصتها، ميم تكون مخدومه هنا ولا هنا، سي با امبورطون. المهم حنا نجيب لها الحجره تاعها يولو كيف كيف، اون فوا يولو كيف كيف نقدر نديها لبلاصتها. دونك نحوس لها على الحجره تاعها اورانج فيغ هاي ليك. الوغ واش نروماركي هنايا، واش نديرو هنايا باردون، نحكمو هاد لا كولور تاع لا فاصاد نجيبوها الاختها هنايا، وكان هنا كان لو فيغ نجيبو لهنا بصح بيسك سي الاورانج نديرو لي دو كولور كيف كيف. اون فوا درنا هكذا نشوفو لا كولور تحتها، ستادير هنا دون لو كا هذا سي لو فيغ، نشوفو راه الفيغ اسكو راه منا ولا منا. بيسك لو فيغ راهو ا دروات، حنا هذه واش نديرو نرموها اغوش، ندوروها الكونترير، نهربوها على لا كولور كوريسبوندون. تسمى الفيغ هذا ما يروحش لهنا، ما يروحش هكذا، يروح لوطر كوتي هكذا فوالا. كي بعد لو فيغ نهبط هذه، نعاود نرجع نطلع ياك. واش نروماركي بلي عندي لو اورانج فيغ الحجره تاعي مخدومه. ماتنو يسوفي جوست نطلع لي دو اون ميم طون، نطلعهم لهنا بهاد الطريقه كوم سا باش تجي مخدومه. سوف كو بيان سور باش ما نخسروش هذه اون فا نديروها اون اوتر هاد لا ميثود، نوخروها نهبطو هذه، نجي الكوان تاعها نرجعوها الكوان نحطوها في الكوان تاعها ونطلعو. اي فوالا عندنا دو تخوا كولور مخدومين، ستادير تخوا فاس هايليك، هذه مخدومه هذه مخدومه وهذه مخدومه. خصنا الاخرى دوكا عندنا لي تخوا، نعرفو لي تخوا ميثود، دوك بو امبورط دوك نقلبو على الكوان وراه هاوليك. ايك بيان سور اون ا دا شونس هاي لقيناها مخدومه ديجا البلو روج اي لو بلون، نجيبوها لبلاصتها. دونك اولي نطلعوها هكذا ديريكتومون نخسروها، واش نديرو نوخروها نجيبو لها الكوان هذاك تاعها، نجيب لها بلاصتها ها نحطوها ونطلعو. اي فوالا رانا خدمناها. دون سو كا رانا شفنا لي 3 كا، لو كا اللي يكون في لو بلون الفوق، لو كا وين لو بلون يكون سور لون دي فاس، نشوفو اسكو نجيبو الحجره كي كوريسبون نحطوها قدامها، نشوفو اسكو لا فاس سي لا ميم ولا ديفيرونت. سولون لو كا
نديرو une des deux méthodes اللي بقاو. سينو نستعملو لا ميثود تاع كي يكون لو بلون الفوق. و باغ اكزومبل لا خدمتو باغ اكزومبل هادي خدمتوها هنايا سي سامبل يسوفي جوست تهبطوها هكذا وتجيبوها لبلاصتها هكذا هكذا. دونك هادي جو بو لا ميتر دون نيمبورت كيل كوان اللي راني حاب. اوكي نرجعها. اون فوا خدمنا لي دو زيتاج اون فادير نقلبو لو كوب تاعنا. تري بيان. لو كوب تاعنا كي نقلبوه دركا on va voir la face هذه كيفاش نخدموها. on va faire exactement la même chose, c'est-à-dire qu'on va faire un plus بلي جون هاد الخطرة. كاين 3 كا. عندنا لو كا وين عندنا لو كا هذا وين طاح لنا حنا ما نشوفوش هاد لي كوان ما نشوفوش فيهم هاد الكوينات اون سون فو لي كولور تاعهم نشوفو لو بلس لي كولور تاع لو بلس. دون لو كا وين يجي هاد ان بتي ال هكذا صغيور واش نديرو يقدر يجي هكذا ولا هكذا واش نديرو نجيبو لو ال تاعنا ياك على اليسرى اغوش نحطوه اغوش هكذا. دونك كيما هاد الطريقه كيما لو كا نحطوه اغوش الفوق تاديك ما نحطوش من هنا هكذا ما نحطوش هكذا نحطوه هكذا اكزاكتومون هكذا ونيكزيكوتيو هذا. ندير لكم دوكا اون ميثود باش كي نكملوها يطلع لنا لو بلس. هاذيك لا ميثود كون دوا فير. الوغ انا ندورو دابور هذه لا فاس هذه لي اون فاس لا فاس هذه اون فاس عليكم جوغ ان فولون ندورو الفولون على دروات هكذا ومن بعد ندورو هذه هكذا فيغ لا دروات. ايماجيني بليك سان فولون بصح تاع كاميون. ومن بعد نطلعو هذه الكوتي دروا نطلعوها بس كي نطلعوها اوتوماتيكمون لي بلون يطلعو. هاذيك لي بلون طلعو. هذيك لو فولون تاع الكاميون يعاود يولي البلاصه يعاود يولي يدور اغوش هكذا ياك. نرجعو لي بلونش لبلاصتهم ونرجعو هذو لي بلونش لبلاصتهم ستادير لو فولون تاع الطوموبيل نرجعو هكذا فوالا. دونك هنا رجعت لي بلون لبلاصتهم. على لا فان nous obtenons عندنا ان بلس. Bon, je vais exécuter la même chose, la même méthode une deuxième fois pour باش تخسر هذه وتعطينا un deuxième cas, notre cas. هكذا. Alors, je vais le faire plus rapidement. 1 2 3 رجع. Voilà. كي خربتها j'ai utilisé la même méthode. Maintenant, j'obtiens un autre cas, le deuxième cas. C'est le I. هاوليك. Le cas هذا عنده une méthode تانيك. Alors, مع الأول يكون هكذا à la verticale, si vous voulez. واش ديرو؟ دوروه à l'horizontale هكذا. 1 2 3 نزيدو ندورو une autre fois. نرجعو pardon. Donc le dernier geste c'est ça. Et puis البيوضة يهبطو لتحت. c'est-à-dire كنا هكذا je tourne بهذه الطريقة. automatiquement كان عندنا le i هذاك on a exécuté la méthode ولا عندنا un plus. donc عندنا deux cas عندنا هذا ولا هذا. Le troisième cas, c'est que هادو كاع ما كاينشهم يكونوا هنا يبقى لكم غير لو سونتر اللي يجي صفر. دون سو كا واش ديروا تحكموا اون دي دو ميثود تاع من قبل ديروها vous allez obtenir soit un i soit un l. ومن بعد ديروا لا ميثود كوريسبوندون لواش عندكم c'est-à-dire le i ولا le l وتخرج لكم le plus. Voilà, c'est terminé pour la deuxième vidéo. À la prochaine.